Salam alaikum. Alors on continue. Alors on passe à calcul de la remise. Alors pour calculer, pour afficher le taux de remise, la facture a dit, la catégorie de client. Alors j'ai supprimé le tableau des clients et la colonne de code catégorie. Non, ما نخدموش بها. درت انا puisque غادي نديرو هنايا une liste ديال اللي حنا هنا فين نختاروا le client il est de quelle catégorie. Donc c'est pas la peine de هنا في الطابلو هذا. Donc هذيك لا colonne code catégorie كانت زايده حيدتها في الطابلو ديال les clients هنا. Donc s'il vous plaît حيدوها, ça n'a pas de sens. Puisque حنايا هنا au niveau ديال la facture غنختاروا la catégorie ديال الكليون. غندير une liste اللي غنختاروا فيها la catégorie ديال الكليون. Alors غادي نمشيو développeur insérer هنا غنختاروا une zone de liste déroulante اللي فيها من خلالها غنختاروا لا كاتيجوري ديال الكليون. الو كوم دابيتود غتمشيو للبروبريتي هنا ولا تكليكو عليها بدروات, اما في لونغلي ديفلوبور بروبريتي اولا تكليكو عليها بدروات. غنمشيو توجور لا بلاج ملي كنجيبوا لي دوني اف 3 فوالا. الو سي جامي استعملتو هنا اف 3 وما خدماتش, الو بارفوا كتخدم بارفوا ما كتخدمش. انا بيرسونيلمون مازال ما عرفتش علاش. يعني باقي غادي نبحث نشوف واش هنايا يا كيك شوز كي مونك في البارامتراج ولا دونك سورتو في لوفيس 2010. في لوفيس 2007 سا مارش سون بروبليم. او نيفو ديال لوفيس 2010 كاين بروبليم ديال اف 3 بارفوا تخدم بارفوا ما تخدمش. الوغ واش كندير انا بيرسونيلمون كندير واحد لاستوس, هو ملي ما كتخدم لياش كنمشي نسيليكسيوني نابورت كوا. نقدر نسيليكسيوني هاد لي سيلول هادو اي ابري كنمسح وكنعاود ندير اف 3 وي. دونك نمشي لاوتر فوي بوتيتر كاريمون سيليكسيوني مثلا سي با كا j'efface F3 ouais كتجي لك والله. شنو البروبليم؟ انا بيرسونيلمون مازال ما عرفتش, مي هاد لاستوس كنديرها كتافيش لي هاد لا بتيت بوت ديالو ديال كولي ان نو بون وكان بون جو مي ديبروي بهاد لاستوس هادي وكنديباني راسي بهاد لاستوس هادي. دونك هنا غنختاروا قلنا لو نو دو لا كاتيجوري. لاحظوا باقي عندي هنا لو كود كاتيجوري كليون خصني نحيدو بويسك حيت لا كولون. ملي كيهمني هنا تيهمني لو نو دو لا كاتيجوري اللي جاو لو نو ولا كاتيجوري تسكو عندي تا كاتيجوري توكو فوالا اللي كتهمني. الو لا كاتيجوري اللي هي هذه لا كولون هذه لا سيلول اللي هي غادي نرجع هنا فين درنا غادي ندير لا سيلول اللي هي هذه غنليها مع هاد لا سيلول هذه. النومبر دو ليني, هاد النومبر دو ليني هما شحال بغيتو من ليني في هاد لا ليست. غنخليوها مثلا 8. انا غندير مثلا ندير 4 باغ اكزومبل. لاحظوا هنا في هاد لا ليست غيطلعوا ليا 4 كاتيجوري اوتوماتيكمون كيعطيني هنا لا باغ دو فيلم شتا حيت اون توتال عندي انا 6 كيبانوا 4 وباش ندوز كنطلع نستعمل لا باغ دو فيلم. الوغ باش ما نضطرش نستعمل لا باغ دو فيلم غادي نقول ليه نخليوها لا فالور باغ ديفو اللي كيعطيوهم هما 8 ولا تقدروا ديروا 10 ولا سي ديبو على حسب شحال بغيتو ديال لي ليني. الوغ عندي انا 8 كيطفيشوا 8 ما غاديش لا باغ دو اون فوا نديباسي 10 عاد غتجي لا باغ. دونك لاحظوا كليون دو باساج انا غنزيد هنايا ندير 4 باش تبان ليا بان هذه لا كاتيجوري كاتيجوري غروسيست remise exceptionnelle etc. الوغ نسينا بان هذا خصنا في لي بروبريتي ديالو البروبريتي ديالو نديكوشيو هذا امبريمي باش ما يتامبريماش وباش نبينوا هنايا بان هذه سي لا كاتيجوري دي كليون نقدروا نديروا هنا واحد ليتيكيت ما نكتبوهاش هنا لان اللي كتبتوها هنايا غتامبريما. غندير واحد ليتيكيت هنا انسير نمشيو للديفلوبور انسيري ايتيكيت هذه دونك كنانسيري واحد ليتيكيت هكا قدام هذا ونكليكي في وسط منها باش نكتب مثلا كاتيجوري كليون. بيان عندي لا كاتيجوري دي كليون نقدر نصغر هاد ليتيكيت ونكحزها نقربها هنا كاتيجوري ديال الكليون. تنختار هنا لا كاتيجوري ديال الكليون. بيان الوغ اش بغيت من هاد لا كاتيجوري دي كليون بغيت نافيشي هنا لوطو دو ريميز. لوطو دو ريميز ديبون دو لا كاتيجوري دي كليون. شاك كاتيجوري عندها ان طو دو ريميز ديالها. الوغ وخصني هنا نافيشي كلمه ريميز مع لو طو مع لو طو دو لا ريميز. اش غادي ندير غادي نقول ليه هادي هاد لا سيلول دونك غادي نقول ليه ايكال فهاد لا سيلول هادي بون غنمحي هادشي اللي كتبت غنقول ليه ايكال وغادي نكتب ريميز اونتر كيومي هكا ريميز ندير واحد ليسباس باش ما تجيش لاصقه مع لوطو ونسد لي كيومي
on dit concaténer هادي et le et commercial. Alors tu peux mettre هنا في la barre de formule, c'est beaucoup mieux هنا. et remise et quoi غن concaténer مع اش مع la fonction index. بس sinon انا غادي نحيد هادي pour l'instant نستعملوا la fonction index من بعد نجي لهاد remise, c'est pas grave. غادي نستعملوا la fonction قلنا index index ديال الاولى لا ماتريس. غادي نستعمل في اكس باش يساعدنا في الاسيستون. alors la matrice هي اش la matrice هي catégorie donc F3 catégorie. alors numéro de la ligne اللي غادي يجيب لنا في catégorie هي هادي دائما le numéro de la ligne c'est toujours la cellule numéro de la colonne bah c'est toujours 1 puisque انا كنعتمد على une seule colonne كنقلب في هادي. non اش بغيت نجيب ماشي catégorie نجيب l'auto de remise. je m'excuse بغينا نجيبو l'auto de remise donc l'auto de remise اللي بغينا donc F3 بغينا l'auto de remise و اش من ليني هي هادي دونك بمعنى لو سانكيام طو اللي كاين في لا كولون طو دو ريميز اون سول كولون اللي كاينه. الو لاحظوا هنا غادي افيشي ليا 12% نورمالمون ما كتافيش 12% الا كنتو درتو دونك لو بورسونتاج مي نورمالمون كتافيش النومبر عادي ستاندار هكا باغ ديفو كيعطيكم ستاندار باش تحولوها للبورسونتاج نديرو هذا. مي لاحظوا هنا حنا ما بغيناش هكا بغينا يكتب لينا غوميز ويدير واحد ليسباس عادي يعطيني هادي دونك غنجي قدام هادي غنقول ليه ايكال وغنكتب غوميز وندير واحد ليسباس هكا وندير اي كوميرسيال كونكاتيناسيون سي لا كونكاتيناسيون هادي. ممكن تستعملوا لا فونكسيون كونكاتيني اللي كاينه في الاكسل ممكن تستعملوا هادي ها هو كيعطيني. مي لاحظوا هنا كيرد لي هذا النومبر عادي. الو باش نافيشي هاد 0.12 او فورما بورسونتاج غنحتاجو هذا ما خدامش دابا غنديرو هكا سنفونكسيون بلي بويسك هادي لان هذا كيحتاج ان لا السيلول خصها تكون على شكل نومبر. هذا خاص لا السيلول اللي بغيتو تطبقوا عليها هاد لو ستيل بورسونتاج يكون فيها ان نومبر. هذا سي با ان نومبر سي ان تكست روميز اسباس 0.0.12 سي اون دوني تكست بالنسبه للاكسل سي با اون دوني نيميريك دونك هذا ما غيخدمش. الوغ كي غندير باش نافيشي هاد 0.12 او فورما بورسونتاج الوغ لا جو في انتيغري هاد لا بارتي هادي غادي نانتيغريها فواحد لا فونكسيون تتسمى تكست واحد لا فونكسيون تكست هيا تكست غير كتبوا التكست ديالو دوبل كليك. نورمالمون هادي الدور ديالو كونفيرتير ان نومبر اون تكست مي انا غندير بها اون كيلكو سورت لانفيرس. غنقول ليه هاد لا دوني هادي بغيت نافيشيها سوز فورما وي يعني هاد لا فالور هادي مي نافيشيها فورما بورسونتاج عاد يكونكاتينيها مع غوميز. يعني انا بغيت ندخل لو بورسونتاج هو الاول عاد لا كونكاتينيسيون. دونك بور افيشي سو فورما بورسونتاج كندير اونتر هنا اونتر لي غيومي 0% ونسد لا بارونتيز بمعنى هاد اندكس هادي يحولها فورما بورسونتاج عاد يكونكاتينها مع ريميز. جو فاليد ريميز 12%. Si je change, si je passe à un client de passage, remise 0%, remise 5%, remise un client important, remise 7% et ainsi de suite. D'accord? Bien. Maintenant le calcul. Alors le calcul c'est quoi? C'est l'auto de remise fois هذا. Bon, j'aurais besoin de l'auto de remise. أنا ما عنديش l'auto de remise, عندي toute une phrase. J'aurais besoin de l'auto de remise, donc غادي نعاود la fonction index غنقول ليه هذه égal هذا فوا l'index كذا كذا etc. Sinon donc غنسبقوا l'index غنجيبوا la fonction باش نجيبوا l'auto de remise. Encore une fois la matrice toujours بحال هكا غنحتاجوا l'auto de remise donc F3 l'auto de remise il est là. Numéro de la ligne c'est toujours هادي la cellule liée la colonne c'est toujours 1. انا غيعطيني l'auto de remise bah ok غيعطيني 0% مي ماشي هادشي اللي بغيت انايا. غنقول ليه هادي غنكمل لا فورمول اللي انا بغيت لا ريميز هي اش هي لوطو دو غيعطيني لوطو غندير ليه ملتيبلي بار لو توتال مارشانديز غادا غيعطيني هنا لا ريميز دونك الفو ملتيبلي بار توتال مارشانديز باش يعطيكم لا ريميز. توتال نت سي لو توتال مارشانديز موان لا ريميز égal total marchandise moins la remise. Bien. Les frais de transport, j'aurais besoin de la liste de la case à cocher.
Alors, pour insérer la case à cocher, donc, développeur, insérer, نجيبو la case à cocher هادي. Bien, نطراسيو مثلا par exemple هنا، bah sinon ممكن نطلعوها شوية الفوق. bah si بغيتو اللي بغيتو نقدرو نديروها هنايا ولا نديروها قدام لي فري ترونسبور، وغادي نكتبو فيها مثلا facturer les frais de transport. Facturer les frais de transport. Les frais de transport. Alors même chose هذا لاحظوا كيتكوشا كيديكوشا، مي قبل ما نخدموا به il faut préciser توا la valeur liée. Alors par défaut je بغيتوه par défaut يكون non activé، يكون décoché او لا يكون activé. par défaut نختاروا activé. la cellule liée même chose غنديروها هنا J4 وغنمشيو لي propriétés ديالو نديرو ليه imprimer l'objet non ما يتامبريماش l'objet. alors هنا لاحظوا ما تكتبش تكتب ليا فغي ولا فو، لاحظوا ملي غنديكوشي هذه غيكتب ليا فو فغي فو فغي فو فغي فو. alors غنكتب هنايا نكتبو هنا بور باش نعقلوا عليها. bien alors هنا واش on va dire que par exemple les frais de port غنفيكسيو مثلا 500 درهم، ممكن ديروا شي سيلول تسيزيو فيها لي فري دو بور، مي مثلا انا غنفيكسيوهم 500 درهم باش ما نطولوش لاكتيفيتي. اما ممكن نديروا شي زون نتيزيو فيها لي فري دو بور وي، وديك الساعات يحسبهم ولا ما يحسبهمش وي. اوكي لو باش ما نوتوش لاكتيفيتي انا غنفيكسيو مثلا 500 درهم ولا 1000 درهم، لا نديرو باغ اكزومبل 1000 درهم. alors pour les frais de port غادي نديرو هنا سي tout simplement égal si c'est quoi si هاد لا كاز هادي égal vrai pardon égal vrai point virgule خد 1000 dirhams ben sinon 0 dirham. alors là c'est vrai on va facturer les frais de transport de 1000 dirhams ben sinon غادي ياخد 0 dirham. bah total hors taxe égale à quoi égale à total net plus les frais de transport. alors la TVA غادي نخليوها la vidéo prochaine inchallah. à tout de suite. Salam alaikum.